السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نصايبوا اليوم بغرير كيجي زوين وسهل. غادي نحتاجوا ليه واحد زلافه ديال الفينو. انا غنخدم ونعطيكم الطريقه ونعطيكم مقادير في نفس الوقت. غنحتاجوا زلافه ديال السميده تكون غليظه، 2 معالق ديال الفورص يكونوا كبار، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات، دابا راه الحال بارد، معلقه تكون عامره. وغنحتاجو الملح، من حسب الذوق. واحد الفاني، صافي. غادي نخلطوا هاد المكونات، نخلطوهم. يمكن لكم الا ديروا النص من هاد المقادير، ممكن حتى تجربوا، حيت كيعطي هاد المقادير اللي عطيتكم كتعطي كميه كثيره. ديروا نص زلافه ديال الفينو، نص زلافه ديال السميده، ومعلقه ديال الفورص كبيره، وفاني والملحه، ومعلقه تكون مع عمرش تاع الخميره. صافي. دابا انا غنجيب الخلاط، غنديرو غير نصف الكميه. صافي، انا غادي نطحن ونرجع معكم. هانتوما البنات، راني طحنت حتى يبان لكم هاد الفقاعات داروا هنايا بحال الرغوه. صافي، وكنديروها في شي اناء. صافي، انا غندير الكميه الثانيه اللي بقات عندي ونخليوها ترتاح حتى يبان لنا بدات انها راه كتخمر، ماشي تخمر بزاف، غير واحد شويه. صافي، وكنبداو الطياب ونتلاقاو ديك الساعه منين نبداو نطيبو. ودابا غادي نوجدوا واحد الكيك اللي غادي نعمروها بلا كريم باتيسير، كتجي زوينه بالشكلاط. غادي نحتاجو لها 3 ديال البيضات، نص كاس ديال سنيده قياس ديال العنبه، كاس ونص ديال الزيت بالقياس تاعو ديال العنبه، وكاس كبير ديال الماء يكون دافي، يعني ماشي دافي يكون سخونين، دافي وصافي باش يطلع معنا الكيك يكون مزيان. واحد الفلون فاني، نكهه ديال الشوكولا، 3 الخمارات، وواحد الفاني، و2 معالق نتاع الكاكاو،
واحد البودر ديال القشره ديال اللوز وقبصه ديال الملحه. دائما غادي نخدموا كلشي في الخلاط. غنديروا شويه ديال الملحه، غادي نضيفوا البيض، نضيفوا الفاني، سنيده، اللي بغى يستعمل الكاس تاع سنيده ممكن. انا ما كنكثرش دائما الحلاوه في لي كيك، اصلا كيجيو هما هذوك. ما الا درنا شي غاناش ولا شي حاجه ديال لا كريم ولا لا كيجيو هما هذوك. صافي انا غادي نغطي عليه ونخلطو مزيان. قبل ما نغطي نسيت ما درتش الكاكاو. غادي نضيف 2 معالق هكا يكونوا كبار. والفلان غنضيفو نكهه ديال الشوكولا بحال هكا. صافي وغنخلطو مزيان. صافي ها هو. انا راه ضفت معلقه ثالثه ديال الكاكاو، بغيتها باش تجيني شويه كحله، داكشي علاش زدت معلقه اخرى. دابا غادي نكب الخليط هنايا. صافي غادي ندير 2 معالق نتاع ديال عفوا 2 كيسان كبار ديال الدقيق، نغربلهم ونرجع. صافي البنات هاني درت الكاس الاول. غنضيف الخمارات. انا فاش درت الكاس الاول مشيت شعلت الفران على عافيه مهيله. غير من تحت البنات حتى طيب كتبان طالعه من الحموره من الجناب. عاد ديك الساعه كنشعلو لها الفوق باش تاخذ واحد اللون ذهبي. صافي ونضيفو الكاس الثاني ونخلطو. درت 2 كيسان خلطتهم، جاتني باقا شويه خاصه شويه دقيق. انا درت هنا واحد نص كاس، ولكن غادي ندير غير نص، غير الربع حتى نشوف.
صافي البنات، هذا هو القياس اللي غادي نحصل عليه دابا. ما غاديش نكمل الدقيق. غادي نجيبو المول. فاش غادي نديروها؟ انا غنستعملها في هذا ديال الزاج، ممكن ديروها في اي مول بغيتو. المهم غير يكون هكا. دير ما عندكش كاع المول، ممكن انا كتستعملي ديك المقله ديال ديك تاع وجده، ديك الثقيله كنديروا فيها البطبوط. هذيك حتى هي راه كتجي فيها زوينه. صافي ها هي. دابا غادي ندخلها للفران حتى طيب وتبرد ونرجع معكم. دابا غادي نرجعوا للبغرير. ها هو راه ارتاحت العجين مزيان. شوف، ما تخليوهاش حتى تخمر البنات، لانه الا خليتوها حتى تخمر صافي يلا كتعطيكم داك الاول البغرير زوين صافي، وكتبقى كيبقاش يجي متقاب وزوين، فهمتوا؟ غير شويه. وبالنسبه للكثافه ديال العجين بحال هكا، ما تكونش قاصحه وما تكونش ثاني جاريه بزاف، بين وبين. انا هاد المره الا عاودت لكم ان شاء الله غادي نعطيكم بالضبط شحال من كاس يهز ليا نتاع الماء. بحال هكا نخلطوها مزيان غير بشويه من تحت للفوق. دابا المقله هي كتسخن، المقله ديال البغرير اللي ما كتلصقش طبيعه الحال. بسم الله. ودائما الاولانيه عمركم يعني تعتمدوا تقول انا ما صدقاش، ولا يعني ما كتطلعش 100% من الاول. شفتوا هما الثقوب بداو كيبانوا. والعافيه راه ما ناقصاش عليها، يعني نخليها ماشي مجهده بزاف، حيت انا درت ديك الصغيره اللي عندي هنايا هي اللي خدامه بها. هانتوما الا ما كانش العجينه قاصحه بزاف ثقيله زعما عفوا، كيجي خفيف، ما كيجيش ثقيل هو اصلا في الماكله نتاعو. شفتوا البنات هما كيبان لكم الثقوب. انا غنعاود معكم واحده اخرى صافي، ونوقف الفيديو حتى نكمل العجين. هانتوما البنات، ها الكيك ها هي راه طابت. ماشي دابا غادي نصايبو لا كريم، غادي نديرو نسوتو ديال الحليب
انا هنا باقي كنصايب بغري باقي كيطيب. غندير 3 المعالق نتاع لا كريم باتيسير. وهذه الثالثه صافي. غادي نشعلو عليها على النار، عليها فيها شويه مهيله مع التحريك المستمر، ما نحبسوش على التحريك حتى تعقد لينا. انا غنضيف معها واحد 2 معالق نتاع السكر، ومني يتعقد لينا غادي نرجعو باش نديرو فيها هاد الباكيه تاع الشكلاط مروخه. صافي من بعد ما بردات واحد شويه باقا شويه سخونه، غادي نقطعوها على زوج ونقطعوها بهاد الخيط هكا تيكون احسن. صافي هاني قطعتها. دابا غادي نهز هاد الفوق، شفتو باقا سخونه، غادي نهزها نقلب النص التحتانيه نردو لبلاصتو هنايا ونخليه حتى يبرد باش ندير عليه لا كريم. صافي البنات هاني قسمتها، ودابا راني طيبت لا كريم، ما تعقدش بزاف، غير شويه صافي. وغادي نديرو عليها شوكولا ونحركو حتى تذوب. صافي البنات ها هي راه وجدات، كتجي على هذا الشكل وكيكونوا فيها دوك الحبيبات نتاع اللوز، راه كتجي زوينه. دابا غادي نديروها هنا على الكيك. صافي انا غنقد لها الوجه ديالها ونحط الطبقه الثانيه. صافي البنات ها هما الوصفات ديال اليوم كيجيو على هذا الشكل. ها هو البغرير انا غنقربو لكم، راه كيجي غزال، كيجي خفيف بزاف. وانا غنقطع معكم واحد الطرف نتاع الكيك باش تشوفوها. ها هي البنات كتجي على هذا الشكل، كتجي رطبه، شفتوا كتجي زوينه. هي خاصها تزيد مازال تبرد باش هاد الكريمه هذه كتعقد. يلا البنات بصحه والراحه مع فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم، ما تنساونيش من لايكات البنات، لايكات.